دايما وانت في الصيدلية هتلاحظ بعض علب الأدوية مكتوب عليها إن الأقراص دي شوجر كوتد تابلتس أو ذات كسوة سكرية، أو إنها فيلم كوتد تابلتس أو انتريك كوتد تابلتس ذات كسوة معوية. معنى إيه الكلام ده؟ وهل هتفرق يعني لو الشركة ما كتبتش الكلام ده على العلبة؟ وإيه هو الكوتنج؟ وإيه الغرض منه؟ وإيه الفرق بين أنواعه؟ برضه هتلاحظ ان بعض الادويه مكتوب عليها اختصارات زي CR EC XR XL وهكذا. الاختصارات دي هل ليها دلاله معينه ولا مجرد جزء من اسم الدواء؟ ودايما وانت في الصيدليه وبره الصيدليه هتسال السؤال ده: انا مش بعرف ابلع القرص كامل، هل ممكن اطحن القرص وادوبه في ميه؟ او هل ممكن اقسم القرص لو موصوف له نص الجرعه؟ اسئله مهمه جدا ما ينفعش ما تكونش عارف اجابتها، ويلا نشوف الاجابه في الفيديو ده. الأقراص أو التابلتس في منها أنواع كتير وليها تقسيمات كتير، بس إحنا هنا هنتكلم عن الأقراص اللي بتتاخد عن طريق البلع، وهنقسمها على حسب الدراج ريليس باتر أو طريق تحرر أو إفراز الدواء من القرص لنوعين. أول نوع الإميديت ريليس تابلتس، ودي بنعمل لها فورميوليشن بحيث يحصل لها ديسنتجريشن أو ذوبان وتطلع الأكتيف انجريدينتس بتاعتها بعد ما المريض ياخدها مباشرة. عادة بيحصل ده في أقل من نص ساعة. النوع التاني وده الموديفايد ريليس تابلتس، وفي النوع ده بنعمل لها فورميوليشن بحيث اقدر اتحكم في الابزوربشن بتاع الدراج من الجي اي تي، او بمعنى تاني اتحكم في المكان او الوقت او الريت بتاع الريليس بتاع الاكتيف انجريدينتس. خلينا نبدا بالاميديت ريليس تابلتس او الكونفنشنال تابلتس، وده الشكل التقليدي بتاع التابلتس. ودي زي ما اتفقنا بعد ما المريض ياخد القرص ويوصل المعده بيحصل له ديسنتجريشن وتدوب مكوناته ويحصل لها ابزوربشن، ودي بتكون يا اما انكوتد تابلتس اللي هي غير المكسوه او غير المغلفه، ودي التابلتس في ابسط صورها واللي فيها الاكتيف انجريدينتس وباقي المكونات بيتعمل لهم كومبريشن من دون اضافه غلاف او كسوه. النوع الثاني من الاميديت ريليز تابلتس اللي هي الكوتد تابلتس. في النوع ده بيكون التابلت فيه مشكله معينه فبضطر اعمل له كوتنج، يعني احطه داخل غلاف كسوه او كوت. طيب ايه هو الكوتنج وليه بستخدمه؟ باختصار عمليه الكوتنج دي هي اخر مرحله في دوره انتاج التابلتس اللي فيها بيتم تغليف القرص داخل ما يسمى الكوت. عمليه الكوتنج تعتبر واحده من اقدم الفارماسيوتيكال بروسيسز واللي لسه موجوده في صناعه الدواء لغايه النهارده. من الناحيه التاريخيه يعتبر ابو بكر الرازي واحد من اوائل التابلت كوترز اللي كان بيستخدم السيليوم او البلانتاجو عشان يغلف الحبوب اللي طعمها مش حلو. بعديه ابن سينا كان بيستخدم الجولد والسيلفر في الكوتنج. طب انا ليه بعمل كوتنج للتابلت؟ لاسباب كتير. على سبيل المثال حمايه للاكتيف انجريدينتس من البيئه المحيطه زي الهواء والضوء والرطوبه. بعض الادويه بيكون طعمها مش حلو او ليها ريحه مش لطيفه. تحسين الشكل الخارجي ومظهر الاقراص، وبرضه بقلل بيها الريسك من تفاعل مكونات التابلت مع بعضها، واسباب تانية هنعرفها بعدين. الكوتنج ليه اكتر من نوع، كل نوع ليه وظيفه، ومهم جدا نعرف فايدة وظيفة كل نوع قبل ما نقرر إذا كان ينفع أطحن القرص قبل الاستخدام ولا لأ. أشهر نوعين من الكوتس بستخدمهم في الكونفنشنال تابلتس هما الشوجر والفيلم كوتس، والاتنين ليهم تقريبا نفس الوظيفة. اول حاجه الشوجر كوتنج، ودي تعتبر الطريقه الاقدم من طرق التغليف، واللي بيها بيتم تغليف التابلت بطبقه صلبه وسميكه من الشوجر، وتعتبر دي الطريقه التقليديه لاخفاء الطعم غير المحبب للادويه. بتتميز الاقراص الشوجر كوتد انها بتكون اوفال سموث وشايني، بتكون بيضاويه وبتلمع وناعمه. مثلا لو بصيت على علبه البروفين هتلاقي مكتوب عليها شوجر كوتد تابلتس، وهتلاقي الاقراص شبه بيضاويه وناعمه وبتلمع بالشكل ده، ودي حاجه بنلاحظها في الشوجر كوتد تابلتس عموما. والسبب في ان بيتعمل للبروفين تابلتس كوتنج لان الماده الفعاله اللي هي الايبيوبروفين طعمها مر. دواء تاني مثلا اسمه اليكس لاكتيف، برضو التابلتس فيه شوجر كوتد عشان فيه ماده الالوين المره اللي بتيجي من الالو او الصبار، بالاضافه لخلاصه البلادونا. برضو الادويه اللي فيها ماده السلبيوتيامين زي الاكتيفيت والاركاليون بيبقى طعم الماده دي مر جدا فبتلاقيها شوجر كوتد. لكن الشوجر كوتنج كان له بعض العيوب اللي خلت المصنعين يلجأوا للنوع التاني اللي هو الفيلم كوتنج. في الفيلم كوت التابلتس بنغلف التابلت بطبقة رفيعة ومتناسقة أو يونيفورم فيلم من نوع معين من البوليمرز زي الهيدروكسي بروبايل ميثايل سيلولوز، بيقوم بنفس وظيفة الشوجر كوت، لكن بيتميز عنها بأن الفيلم بيكون رفيع جدا وبالتالي التابلت هيكون وزنه أقل وحجمه أقل. برضو الميكانيكال سترينث بتاعة الفيلم كوت التابلت بتبقى أكبر فبيستحمل أكتر خلال عمليات التعبئة والنقل. أمثلة الفيلم كوت التابلتس كتيرة، مثلا مادة السلبيوتيامين اللي اتكلمنا عنها قبل كده إن طعمها مر هتلاقيها في منتجات تانية زي أركاليون فورت على شكل فيلم كوت التابلت. السيرف بيب عبارة عن فيلم كوت التابلتس عشان تعمل ماسكينج للطعم المر بتاع المادة الفعالة اللي هي الفاموتيدين. مادة الريسيدرونيت اللي موجودة في أدوية زي الريزالدين أو الأكتونيل أو الأكتودي دي مادة إيريتانت عشان كده الأقراص بتكون فيلم كوت
كوتد. نفس الكلام على الابادرونيك اسيد زي اللي موجود في الاباندروكير. التابلتس ممكن لو اتمضغت او اتطحنت تعمل اوروفارنجيال السريشن. ومثال على الادويه اللي بتتاثر بالضوء عشان كده بعملها في شكل فيلم كوتد تابلت ماده النيفيديبين زي اللي موجوده في ادلات تابلت. ومن هنا نقدر نقول ان طحن النوعية دي من الاقراص سواء فيلم كوتد او شوجر كوتد تابلتس ممكن يأثر على الفعالية بتاع الدرج، لان ممكن يحصل رابيد ديجراديشن للاكتيف انجريدينتس، او ممكن يخلي طعم القرص مش مقبول فيكون صعب البلع، او ممكن تعمل اريتيشن للمريض فبلاش تطحن. نروح بعد كده للنوع التاني من التابلتس واللي هي الموديفايد ريليس تابلتس، واللي فيها بقدر اتحكم في خروج او تحرر الدرج منها بطرق كتير زي الكوتنج وزي السلو ريليس ماتريكس. اول نوع من الموديفايد ريليس تابلتس هو الديليد ريليس تابلت، او ما تسمى ايضا بالانتريك كوتد او الجاسترو ريزيستنت تابلتس او الاقراص ذات الكسوه المعويه. ودي نوع من التابلتس بنعمل لها فورميوليشن بحيث ما تدوبش في المعده وتدوب في الامعاء. فكره النوع ده من الاقراص بتعتمد على اننا بنعمل لها كوتنج بنوع معين من البوليمرز، يا اما الديسوليوشن بتاع البوليمر ده بيكون بي اتش ديبندنت فالكوت مش هيدوب في البي اتش الاسيديك بتاع المعده ويفضل سليم لغايه القرص ما يعدي من المعده ويوصل لمكان البي اتش بتاعه اعلى زي الانتست فيبدا القرص يدوب ويخرج الدرج. او باستخدام نوع تاني من البوليمرز غالبا بيستخدم مع الكبسولز اسمه ازو بوليمر، واللي بيحصل له ديجراديشن بالبكتيريا او المايكروفلورا اللي موجوده في الكولون. والسبب اللي بيخلينا نعمل انتريك كوتنج بالتابلتس واحد من ثلاثه، يا اما حمايه المعده من الاريتيشن اللي ممكن تعمله بعض الادويه للجاستريك ميوكوزا، والمثال على كده ادويه النايسترويدال بعضها بيكون انتريك كوتد زي الاسبرين بروتكت والجوسبرين، والادويه اللي بتحتوي على فالبرويك اسيد زي الديباكين هتلاقيها انتريك كوتد لان الفالبرويك اسيد برضه اريتنت. تاني سبب حمايه الدراج من انه يحصل له ان اكتيفيشن بالجاستريك اسيد، ومثال على كده ادويه البروتون بامب انهبيتورز زي الكنترولوك، والادويه اللي فيها انزيمز زي البانكرياتين اللي موجود في الامريز والسبازمو امريز اللي بيحصل لها ان اكتيفيشن بالجاستريك اسيد. ثالث سبب ان اعمل ديلي للريليز بتاع الدراج لغايه ما يعدي من الاستومك ويوصل مكان معين في الجي اي تي هيشتغل عليه زي الانتستين فيما يسمى بالتارجتد ريليز. مثال على كده سلفا سالازين بتستخدم في علاج الارثرايتس والكرونز ديزيز او التهاب الامعاء. لو هنستخدم الماده في علاج الارثرايتس عاده مش بنعمل لها انتريك كوتنج عشان يحصل لها ابزوربشن بسرعه، اما لو استخدمتها في التهاب الامعاء زي راس الكولوسالازين ان سي او الادويه اللي فيها ميسالازين زي السالوفالك او البنتازا فبنعمل لها انتريك كوتنج عشان محتاج اعمل ديلي للريليز بتاعها لغايه ما توصل لمكان شغلها اللي هو الامعاء. فبالتالي طحن او كسر النوع ده من الاقراص هيدمر الكوت وبالتالي هيزود احتماليه ان يحصل اريتيشن للمعده او تقل فعاليه الدواء نتيجه تكسيره بالجاستريك اسيد او ان الدواء ما يوصلش للمكان اللي المفروض يشتغل فيه. في حاجات تانية ممنوعه لانها بتاثر على الكوت لازم ناخد بالنا منها. ممنوع الانتريك كوت التابلتس تاخد مع اللبن او الانتي اسيدز، ده لان اللبن بيدوب الانتريك كوت والانتي اسيدز بترفع البي اتش بتاع الاستومك، القرص ممكن يدوب فيها بدل ما يدوب في الانتست. النوع الثاني من الموديفايد ريليس تابلتس اللي هو الاكستندد ريليس تابلتس. هنا التابلت بيحتوي على كونسنتريشن عالي من الدرج بيحصل له ريليس ببطء وبمعدل ثابت خلال فتره طويله، وبالتالي اقلل من الدوز فريكوانسي او عدد المرات اللي المريض بياخد فيها الدواء. وده بيتم عن طريق اني بعمل فورميوليشن بطرق معينه منها الكوتنج بحيث احافظ بيها على تركيز الدرج في البلازما خلال فتره طويله. يعني الدواء اللي تركيزه مثلا 50 مللي جرام كان بياخده المريض 3 مرات، اقدر اعمله في شكل قرص يكون تركيز الدرج فيه 150 مللي جرام وبيتاخد مره واحده بس في اليوم. الادويه اللي بالشكل ده هتلاقي مكتوب عليها كنترولد ريليس، برولونجد ريليس، سلو ريليس او سستيند ريليس تابلتس، او هتلاقي عليها مصطلحات زي ريتارد زي سيدوفاج ريتارد، بروفين ريتارد او ايبيلات ريتارد، كرونو زي الديباكين كرونو والديكاديل كرونو، او ديبو زي مونوماك ديبو، او ممكن تلاقي اختصارات زي اكس ال اكس ار اي ار اختصار اكستندد ريليس، او اختصار زي الاس ار سستيند ريليس زي الكبرون او المينوفيلين اس ار، ام ار زي الدايمايكرون ام ار موديفايد ريليس، سي ار اختصار كنترولد ريليس زي الاوكتافنت سي ار والبريانيل سي ار، او ال اي اختصار لونج اكتنج زي الادالات ال اي والانكونت ال اي. مثال تاني مهم هو الأومنيكوكاس. شركة يامانوتشي طورت نظام تتحكم بيه في الريليز بتاع التمثلوسين واللي عن طريقه بتحافظ على البلازما كونسنتريشن بتاع التمثلوسين ثابت طول ال 24 ساعة، بالإضافة إنه بيقلل الأدفرس إفكتس بتاع التمثلوسين زي الأورثوستاتيك هايبوتنشن. النظام ده اسمه Oral Controlled Absorption System أو أوكاس. فطحن النوع ده من الأقراص أو كسره هيدمر الكوت، وبالتالي المريض هياخد في البداية جرعة عالية أو أوفر دوز من الدرج ممكن تدخله في توكسيستي، وبعديها تيجي فترة يكون تركيز الدرج قليل جدا على انه يدي تأثير، فبلاش تطحن او تقسم النوع ده. النوع الثالث من الموديفايد ريليس تابلتس هو الريبيت اكشن تابلتس.
وده نوع بيجمع ما بين خواص الإيميديت ريليس تابلتس والموديفايد ريليس تابلتس. هنا القرص بيتكون من طبقتين، الطبقة الخارجية بيحصل منها immediate ريليس لجرعة من الدرج عشان يدي تأثير سريع، وبعد مرور فترة زمنية معينة مثلا 8 ساعات تبدأ الطبقة الداخلية أو الكور لاير تخرج الجرعة التانية من الدرج، وبالتالي دي طريقة بنقلل بيها الدوز فريكوانسي أو عدد مرات أخذ الدواء. مثال على النوع ده من التابلتس الباي لاير تابلتس زي الباي بروفينيد، القرص اللي نصه أصفر ونصه أبيض. كل قرص بيحتوي على 150 مللي جرام من الكيتو بروفين. الطبقة البيضاء دي عبارة عن immediate release layer، والطبقة الصفراء دي عبارة عن extended release أو modified release layer. وزي ما عرفنا إن المodified release tablets سواء delayed أو extended أو repeat action tablets ممنوع منعا باتا إنك تطحن القرص أو تكسره. الحالة الوحيدة اللي ممكن تكسر فيها القرص في حالة السكورد تابلتس، الأقراص المحززة أو اللي فيها حدود أو فواصل الشركة عاملاها عشان تعرفك إن القرص ده ينفع يتقسم 2 أو 3 أو 4 على حسب. دي الحالة الوحيدة اللي ينفع نقسم فيها الأقراص الموديفايد ريليس. مثال مهم على السكورد تابلتس كبرون. قرص الكبرون بيحتوي على 300 مللي جرام من الثيوفيلين. بتلاحظ ان قرص الكبرون بيتقسم من جهة 3 اجزاء بحيث كل جزء بيحتوي على 100 مللي جرام، من الجهة التانية بيتقسم جزئين بحيث كل جزء بيحتوي على 150 مللي جرام من الثيوفيلين. فبالتالي المريض لو موصوف له 100 مللي جرام هياخد تلت القرص، لو موصوف له 200 مللي جرام هياخد تلتين، لو موصوف له 150 هيقسم القرص من الجهة التانية لنصين. لو شايف انك استفدت من الفيديو ده وصله لغيرك عشان غيرك يستفيد. شكرا.